ماينا هاي من نهضروا اليوم خو. نهضروا على اللي جات باينة. كيفاش نهضروا على اللي جات؟ ما نقدرش نهضروا على اللي جات، راهم ولاو يزعفوا. شكون اللي زعف؟ ولا شكون اللي ما زعفش؟ كاين هذوك تاع الحياة، مسلسل تاع الاشجار هذوك و la rivière هذوك ما يزعفوش هايلين. اي والله نديو الحياة partie 2. وليت تلونسي وكلش. bien sûr خذي البس costume ولا لونسي حبيبي. اي اروح دقيقة برك. كان لازمني هذا الطفل. sérieusement مسلسل الحياة نقدر كل يوم ندير عليه zoom ما نكرهش، نموت بالضحك كي نتفرج فيه. باش شوف صاري الدراما ولا تضحك، les sitcoms ولاو يبكوا، شكون اللي خلف les paramètres؟ راكم شايفين انا زهير اللي عنده توحد، هضرنا عليه خطيه فات با مرة كان في ال jardin عيطت له يماه. زهير ارواح راني نقول لك. سمحي لي مدام، راكي تعيطي لبنادم ومريض en plus، ماكش تعيطي لكلب، حاشا كلاب. المهم كي كان رايح ليها زهير سقساتو علاش ما قريتش، قال لها ما نزيدش نروح. علاه؟ ما يحبونيش، يتمسخروا بيا. هنا bien sûr اي ام في الدنيا تحب وليدها شوية برك تقول له لا لا وليدي courage، ما تخليهمش ياثروا فيك، ما ديرش على الهضرة تاعهم. mais يمات زهير مريضه ماشي normal، عباكم واش قاتلو؟ عندهم الحق يتمسخروا بيك. حاجة ما normal في ال feuilleton هذا، لازم نعيطوا لمركز حماية الطفولة باش يحموا لنا البرعم زهير. سامر يا خو الدنيا قاعد يتسنى حسايد وكزين نضربوا مع يمات زهير، بالك هي عندها الحق يا خو، زهير كش ما دار خو سير. او اي justement واش دار؟ لا شوف واش راك رافد. واش راه رافد؟ bon دوكا شوف واش كان رافد. زهير هيا وليدي. Rubik's Cube وحبه تشينا، ما فهمتش واش قلقها، Rubik's Cube ولا حبه تشينا؟ قلبتهم على بالي. ما تحشمش، عندهم الحق يتمسخروا بك، تشينا يا عجبة ربي، ماشي نبقى وحده avocat ولا، عندهم الحق mal élevé. non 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 اسكت كلمة ما تزيدهاش. مسلسل الحياة تحس les paramètres كاع مقلوبين، les enfants داروهم واعيين عاقلين فاهمين كيما حياة وال fiancée تاعها، والكبار داروهم كاع مهابل كاع مراض كيما le papa de حياة. فهمني واش في راسك، فهمني. من القمار la drogue. سيد من القمار la drogue. Entre parenthèses برك، واش حكاية القمار في les feuilletons algériens؟ انا في حياتي ما شفتش واحد، ما شفتوش انا يقمر وخسر دراهم زعما، ولا واحد سمعت عليه وليد حومه من la famille منا، jamais تلاقيت بواحد، est-ce que تلاقيتو ما على باليش. وعلاش يديروا لنا القمار في المسلسلات الجزائرية؟ شوف جبت لك سيناريو بزاف شباب على بالي حيعجبك، يحكي l'histoire تاع واحد قمارجي تدمر حياته. Non خليني من القمار خو، بدلي سيناريو بدلي. عندي سيناريو واحد اخر هايل تاع واحد sportif من بعد يولي طبيب، يخدم يلم الدراهم، من بعد يجي خوه يسرق له دراهم ويروح يقمر بهم، تدمر حياته. C'est pas possible خو، خليني من القمار خو، بدل لي خويا. عندي histoire شابه واحدة اخرى. شوف تا واحد homme d'affaires، حياته كاع هو يخدم، حياته كاع business business business، من بعدها يقمر وتدمر حياته. لا ما يقمرش خاطئ. يا الحمد لله احكي لي هذه. Alors واحد النهار l'homme d'affaires تاعنا يكون خارج برا يمشي في autoroute normal، يمشي هكذا يمشي يمشي يمشي، يجي ليه واحد يضربه حبه يقتلو، السيد كان راح يقمر دمر له حياته، والسيد كان جاي طريقه، ما تقوليش زعما ما على باليش. اكسب بلي كان جاي طريق؟ جاي طريق. السيناريو تاعك نقمر عليه. Sûr J'espère ما تدمرش حياتي. نولو ال sujet تاعنا، كيما قلت لكم الصغار داروهم واعيين والكبار رايحين فيها كاع، كيما صاحب بابات حياة. واش خويا دوك انا واش نضل رايح جاي عليك ولا كيفاه؟ ما كانش يتمسخر كي قال واش انا نضل رايح مولي عليك، حسبنا له في حلقة واحدة برك، على بالكم شحال من مرة راح له للدار؟ هيا حسبوا معايا، واحد، هادي زوج، ثلاثة، أربعة، oh c'est pas normal ما جاش. او جا باينة. عيسى يجي، عيسى في اي لحظة يقدر يصدم لكم، ما عندوش مشكل. مرة كانوا قاعدين في البحر في امان الله، هيا شكون جاهم في ميسكم؟ راهو صاحبك العزيز اللي تبع فيك لهنايا وتقول لي كيفاش ما زعفيش، روح له روح له. عيسى يقدر يدي جائزة اكبر psychopathe، هو اللي سلف دراهم القمار لبابات حياته كي ما قدرش يرجعهم له، واش قال له؟ شوف فاروق، زوجيني بنتك ودراهم هذوك اللي نسالهم لك ديرهم صدق. عيسى واش راك تقول؟ يهديك ربي، حياة شغل بنتك واش بيك؟ و pire عباكم واش صرا من بعد؟ ما قدرش يرجع له دراهم، alors واش دار؟ عيسى يا ربي شجبها، يا ربي شجبها. يصدم، ما عنده حاجة، كان يقرب غير بالعقل، بحر، حومه، cage d'escalier، المرة الجاية تلقاها قاعد في الدار يسقى قهوة. انت المشتري كيفاه؟ عيسى تهبني، هذا ونزلت من عندك. صدم له مع المشتري للدار. عيسى يا ما يطلقش، مقبل قلت لكم راهي رايحة يولي يدور في الدار، شوفوا. ما قدروش يرجع الدراهم، بابات حياة همل ولا ما عبايش وين راح. عيسى تزوج بمرت صاحبه ومازال طامع في حياة، لا حول ولا قوة إلا بالله. مين جاكم هذا الإبداع البسيكوباطي المجنون؟ مين جاكم؟ معاكم الأستاذ لطيف خريج مدرسة الفنون الغير جميلة. اليوم راح نعلمكم كيفاش تكتبوا سيناريو بسيكوباتي بامتياز، ما كان حتى psychopathe خمم فيه déjà من قبل. ايا اجبدوا كاع الحبيلات تاعكم، علقوا روحكم، نبداو الدرس. نسيت ما قلت لكمش، بابات حياة كي سرقوا له la drogue، جا la drogue باش يحوس على امانته، كان بزاف مقلق، النار شعله فيه، سرقوا la drogue تاعو، c'est normal، انت يسرقوا لك la drogue تاعك واش دير؟ تتقلق. راك مخشن راسك يا فاروق، هكا دير حاجة في بالك، الكذب هذا ما عنده وراح يلاحقك. على بالكم تقولوا في قلبكم كاع وعلاش ماش مقلق، هذه تورنوها قبل ما يخترعوا التقلاق، c'est pour ça ما فيها الناس ملاح. سي فاروق الكذب والله ما عنده ميزة. coupez coupez، علاه ما راكش مقلق؟ تهضر معاه بالعقل، راك دير له موعظة. ها ها casting. انا درت ال casting، انا هو. جيب لي واحد مافيا ما تفهمش. اسمح لي، المافيا قدوهم دبالوليه والبراني هذا صح لنا. اروح اروح، عاود لي فاروق علاش تهضر معايا هكذا؟ فاروق علاش؟ فاروق الكذب ما عنده يوصلك. روح وليد تلعب مع عمو يزيد، روح. كي نافونسيو شوية في الحكاية نشوفوا يما زهير مع صاحبتها يتناوشوا مناوشات نسائية يعني. الهام ما دارت والو. اسمعي، جاب لي ربي تحشمي بوليدك. واو واش قالت لها؟ دوك كيفاش راح ترجع لها؟ عبله كلامك كالسم، كلامك كالسم، كلامك كالسم. و la suite، la suite وين راهي؟ تحس كاينه suite بصح ما كاينش la suite. كلامك كالسم ما تقدرش تحبس في كلامك كالسم. في مسلسل الحياة c'est simple، حاجة ما normal. مرة داروا séquence فيها les effets spéciaux زعما 15 سنة اللي رجعوا، شجر هكا تشوفهم يلعبوا، l'image هكا ترعد. على بالي بلي مشاهير وعلماء كبار عندهم هذا المرض، بصح انا اللي محيرني دكتور زهير ولدي جبد بزاف على شنو يديروا هادو؟ ما على باليش. ضغط على بالك. انا ثاني ضغط. ما قلت لكمش حياة جابت الباك، قلبوها بالفرحة، الزغاريت، العياط، الشطيح، باك ماشي حاجة صغيرة. جبت الباك، جبت الباك. شتي الحاجة اللي كنت متمنيتها راهي صرات. شحال كنت نستنى في هاد الاخبار. على بالي. جبت الباك، جبت الباك بتوشويش، هذا باك هذا متهبلوا بالعياط، ولا شي نوشوش انا يا مش فاهم. oui جبت الباك، جبت الباك. شحال من خطره قلت لكم زوج تعيطوا. coupez coupez، واش جابك البلاطو هاك داخل هكذا؟ شكون انت؟ انا جاركم اللي قدامكم، c'est la deuxième fois ما تنوضوني من الرقاد. عندك مشكل؟ ما عنديش مشكل انا، دوك نعاودوها دوك نعاودوها، اسمح لنا. ها جبت الباك، جبت الباك، جبت الباك. لحقنا la fin تاع الحلقة تاع اليوم. شحال من خطره قلت لك ما تزيدوش تعيطوا كي تقولوا تورنيو. انت راك تعيط بصح. السلام عليكم، تهلاو في روحكم، نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله. روح معايا روح.